واطلعي لاقيله واطلعي لاقيله اركبي غسالة اركبي غسالة برافو عليكم. خلينا نكيد العزال. اوه ويا بيضة ويا مكعبة، اوه بالكرتونة مو مضبضبة، اوه وشرفتي بيتك، اوه إلك الصدر وإلنا العتبة. اوه يا غسالتنا الغالية، اوه والنظافة منك سايلة، اوه ويا ريحتك يا عطر الورد الجوري، اوه إلك القدر والمقام العالية. اوه يا غسالتنا غسالة، اوه بالاول وبالتالي، اوه ونحن سنين نطرناكي، اوه وانت يا تقبريني بالعلالي. هلكتني شو صار لك ساعة بتساوي؟ ركز لي حالك شوي، عم حل الكلمات المتقاطعة وين؟ على ضلعك هو. هلا يا العمامة اسألك لعمة يا باتل بقى شباب طيارة وقعة ورايح فيها 300 بني آدم كل التاكم. وين وقع؟ هيك مكتوب على ظهرك، شو بيعرفني ايه؟ رايح كل التاكم كله. بكرو من وشي احسن ما طير لك الطاقم تبع اسنانك يبليك بقتلك مع اسئلة. ايه بتموت. يلا شباب يعطيكم العافية فضلتوا. وين شباب هولي يا شباب سلموني على هولي بعدوله هولي لا شو عم تعملوا؟ ايه ممدوح عم نجربها. لك امي هلا بينزعلك اياها هذا الاجدب، بعدين ما بيسوى تشغليها قبل ما تحطي فيها واعي بتحترق. ليش هلا اذا ما حطينا فيها اواعي بتحترق؟ شو بيعرفني هيك بيقولوا، يعني قبل ما تشغلها لازم تحط فيها مي، بعدين درهم وقايه خير من دينار علاج. إيه معناها روحي جيبي الاواعي خلينا نحطهم فيها. عايشة جديد ليه؟ لأنه ما في حشيش، من وين الأواعي يا بعضي؟ فصلوا لي جريدة، خلينا نجرب بنطلون هاني وأواعي الداخلية. أيوة عمي عبد الجدعان مرحبا هاني. حدا حكى معها؟ لا بس بدك تتركني هيك بلا اواعي. هلا بشرح لك. كتر خيرك هاني، انت الوحيد اللي وقفت معنا بهالمحنه هي. واجبنا خالتي بوران. يبعث لك قتلك بلاها هي كلمة خالتي بتطلع قد جدي. ايه واجبنا اختي بوران. ايه هيك وينك هاني؟ امك ما عندها تنورة عتيقة ما بدها اياها او فستان ما بدها اياه؟ ما عندها، انا امي من وقت ما ولدت على الدنيا تلبس حتى النور اللي عندها. شو عم تشحدي؟ إيه لا ممدوح لا، بس انا داخلي من الجرايد كل ما حركة بتطاطي شوفها. شبك شفي شو عم يجعك؟ عم يوجعني كلي، يعني ما بتعرفيني شبني ما؟ شو بيعرفني شو بضرب بالمندل أنا؟ ما بدي اضرب بالمندل، الحمار بيعرف شبني. إيه أنا ما بعرف. لانه الحمار دائما سابقك بخطوه. معك حق، بدي سابقني بكتير، بدي أتعلم من الدنيا أكثر مني، أنا من حضن أمي لحضنك. انا ما عم بحكي عن بديع، انا عم بحكي عن الحمار الحقيقي الطبيعي. يا الله ما عم نفهم عليك، أخي دجني دجتك العافية، أنا مو شاطرة بالحزازير. زعلان على حالتنا، بهدلنا بين خلق الله كله، بهدلنا، مو ناقص الا ننزل بطرائف من العالم، يا رعاك الله، حاسس كل العالم عم تتنقوس علينا من الحيطان. ما في حدا. لك هلا حلت لك طقطقه خلينا نعرف انه ايه شو بيعمل؟ هلا وقت المطالعه. ايه ماني عم طالع. لك شو عم تنزلي شو عم تعملي؟ عم فصل ترانشكوت لأبي، قال ما بيقدر يمشي بلا ترانشكوت. ايش بيها للصبح؟ ما بحسن عم يستناني بده ينزل على الشغل. امرني يا ابن عمي يجي امرني. هذا انت فكرتك ممدوح. شو صباح بدك؟ الخير. صباح النور، شو بدك عند الصبح؟ جيت خبرك اني قررت بيع حصتي من الغساله. يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم، عند الصبح جاي تدجني على الخبريه. صبح ولا ليل؟ ليش انا نمت؟
انفلق عمرك ما تنام، انشقينا لحتى جمعنا حق الغسالة. نحن ليش جبنا الغسالة؟ مو مشان نغسل أواعينا؟ لا تزلقني بالحكي، لا مو مشان نغسل أواعينا، مشان نفتح عيننا هيك قدام العالم. وانبسطتي هلا فتحتي عينك هيك قدام العالم. شوفي ما تعمي انا بلا أواعي ما بقدر أعيش بنوب. انفلق عمرك ما تعيش، شوف مين يشتري حصتك وقل لي روح بدك 60 جنة. أحيط موافق. تسلم لي عينك يا عفيف. اصلا انا مين الي غيرك بساعة الضيق؟ مين دايما بتظهر وبتبان هيك فجأة عليك الامان. بس انا ما بدفع غير 200 ليرة بالشهر. ها لا شو 200 ليرة؟ انا بدي حق القسط الاول 3000 ليرة، لكن ليش بدي بيعها؟ منين بجيب لك اياهم 3000 ليرة؟ شلون بدك تجيب لي اياهم؟ انا عم بيعك حصتي بالغسالة مشان ادبر الي ولمرتي حق تياب. هي ما شايفني شلون بهالبهدله هي رح موت من بردي. 200 ليرة ما بيجيبوا لي حق جرابات. انا بأمن لك الاواعي ليك لك فكري. بردان مو كتير يا اخي الدفع عفا. تشرب شاي؟ يا ريت. تنسي فاضية؟ وهي جاكيتي حبيبتي. ها هدول أواعينا. ايه أواعينا؟ شو مو عاجبينك أواعينا كخ يعني؟ لا مو كخ، بس نحن بعناهم بالجملة مشان نشتري الغسالة، بنقوم بنرجعهم بالمفرق وبنبيع حصتنا بالغسالة بالتقسيط. كتر خيره اللي وافق، كتر خيره. شو بدك يعني شحاد ومشارع؟ بس ما بصير هيك. لا يا ستي بصير، لكن بدك يعني بعد هالعمر ابو طمزة يحل كلمات متقاطعة على مو كل مرة نحن بدنا نروح لعندك نجيبها، بس يخلص دورك بتجي بتاخدها. انا باخذها من عندكم، انتم بتجوا بتاخذوها من عندي. انا ماني عتال عند اللي نفض ايه؟ عفيف بلا هالحركات، انا ما عم فكر فيك. لو صفوا لي دهب ما يروح لحد. انا قرفان النسوان، عندي 3 نسوان ما بعرف وين بدي اروح فيهم. تيسري اختي تيسري. صدقناك كثير صدقناك ومو مصدقين عقلنا. لوين اخذ غسالة؟ شباك جاي عم تخانق. اشتريت حصة شفيق. بدي 10. يعني ما نصبت عليه؟ لا ما نصبت. ليش في بالعادة؟ حسبي. يوقف قلبك انت وياها، هي عم تسخن بدها تفض. هيك الاوتوماتيك. ايه مهاني؟ ايه تجمعي لي كل نسوان الحاره، بتخليهم يجيبوا غسيلاتهم يجوا. الغساله عندي عم تشتغل 48 ساعه. يكتر خيرك إلهي. هلا كل نسوان الحرم بدهم يدعوا لها. ما بدي حدا يدعي لي، بدي كل وحده منهم تجيب بايدها 50 ليره وصابون. صابون للاوتوماتيك. ها اوتوماتيك. وبالنسبه اليك تبرع مني اليك. يتقبر قلبي إلهي، لك طول عمرك ظريف وعفيف ومنحبك. الك بس ولا يمك، رايحة ابعت لك كل نسوان الحرم. كتريهم. عفوفتي صورني مع الغسالة الأوتوماتيك مشان ابعت الصورة للبابا. تتصوري مع المشانيق ان شاء الله. ما بيصير امي، انا بدي بيع حصتي. بلاك الهوا ولا الغسالة ما بتطلع من البيت. شو هالمقام يعني؟ معقولة عافيتي اليوم نحن قاعدين؟ تعالوا قلبنا. معلش حبيبتي، الله كريم، بكره بصير عنا أواعي ونصير منخفين. ما بيصير امي، ما بيصير. بكره بتخرب الغساله. عفيف عم يغسل بالدوره بالغساله ونحن نتفرج عليها نصمدها. انا بدي بيع. وانا برايي نبيع. هيك لك خاطر ابن عمي. ما لزوم. ايه معناها عن اذنكم وين؟ رايح فاوض ولا عفيف انا.